السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. برحب فيكم في محاضرة جديدة من محاضرات مساق التأثير والتركيب الصوتي. وفي هذه المحاضرة راح نتحدث عن Sound Effect Creation using Adobe Audition. راح نحكي عن إنتاج أو إنشاء المؤثرات الصوتية باستخدام برنامج Adobe Audition. وهنا بدنا نذكر بشكل بسيط بساوند افكت تريانجل اللي حكينا عنه في المحاضرات الماضية، لما تحدثنا انه اي تعديل على الصوت كاوديو افكت بيكون واحد من الثلاث عناصر الموجودة في التريانجل او في الثلاث عناصر بشكل متزامن او اثنين منهم. التعديل في الاوديو افكتس بيكون عادة اما في الفريكوانسي او تعديل في الداينامكس او تعديل في الديلي، واخذنا امثلة على كل واحد فيهم، ضربنا عليهم أمثلة واستخدمنا الإفكتس الخاصة فيهم في برنامج أدوب أوديشن. أول عنصر من عناصر هذا التريانجل اللي هي الهارمونيك أو زي ما تحدثنا سابقا الفريكوانسي. وببساطة الهارمونيك بيشير لتعديل صفات النغمة وتردد الصوت نفسه. طبعا هذا بيخليني أعمل إعادة تشكيل لطبقات الصوت، نعمل احنا equalization للصوت بشكل يتناسب مع المزاج او مع السياق اللي موجود في الفيلم اللي احنا مثلا بنشتغل له او في الملف الصوتي اللي احنا بدنا ننتجه. هاي التقنيات الهارمونكس بنستخدمها لتسليط الضوء على مستوى معين من الصوت عشان ننشئ تونز بمستويات محددة. العنصر الثاني هو الديناميكية أو الدايناميك. التغييرات اللي احنا بنعملها في مستوى الدايناميك بتشمل مثلا شدة الصوت، حجمه، يعني مع الزمن، تغيير في ارتفاع وانخفاض الصوت، اندفاعه، الطاقة، الامبليتيود بشكل عام. هذا كله احنا بنعمله على موجة الصوت في الدايناميكس. عادة أثر التعديل في الدايناميكس بيعمل تعديل دايناميك على المخرج، على الصوت المخرج في النهاية بيكون وكأنه فيه الصوت فيه حركة، علو وانخفاض، تعديل في المستوى، لكن مش تعديل في الخصائص تاعت الصوت زي ما حكينا في الهارمونيك. العنصر الثالث من هذا المثلث اللي هو الديلي أو التأخير، وأخذنا فيه منه نوعين، الإيكو ونوع الديلي. وهذا عبارة عن التأثيرات اللي احنا بنعملها المعتمدة على الوقت من خلال انه احنا نضيف بعد او عمق مكاني لموجة الصوت. هذا التأثير بيخلق مثلا شعور بالبيئة، شعور بالمسافة، زي ما عملنا مثلا قاعة كبيرة، قاعة صغيرة، مسافة كبيرة. هذا كله من خلال الإيكو والريفيرب، صدى الصوت ورجع الصوت في الأماكن الضيقة. ليش؟ على أساس أن أنا أعمل انطباع أن الأصوات متكاملة مع بعض في هذه البيئة. من خلال أنه إحنا ندمج ما بين العناصر الثلاثة اللي في هذا المثلث بنخلق توازن. مصممو الصوت بيعملوا تأثيرات واقعية ومؤثرة مثلا عاطفيا، بحيث أنه يضمن توافقها بشكل سلس جدا مع مكونات المشهد ومع السرد أو مع الموضوع اللي إحنا بنتحدث فيه. في برنامج الأوديشن وفي كل برامج الصوت موجود عندنا قائمة من الإفكتس، وبشكل بسيط إحنا ممكن نيجي نوزع هاي الإفكتس اللي موجودة مثلا داخل برنامج الأوديشن على الثلاثة، أو إنه الإفكت هذا بده يكون ميكس ما بينهم. مثلا أخذنا الديلي والإيكو والريفيرب، فهي قطعا تقع ضمن الديلي في هذا المثلث. أخذنا الفلتر أند إي كيو الإيكولايزرز، فهي تقع ضمن الفريكوانسي. أخذنا أيضا الأمبليتيود أند كومبريشن، فهي تقع ضمن الدايناميك. الفوكال انهانسر والتايم اند بيتش تقع ضمن أو بنقول إنه هي عبارة عن ميكس ما بينهم. مثلا التايم اند بيتش بتأثر على الفريكوانسي وبتأثر على خامة الصوت نفسها، بالتالي تقع ضمن الميكس، إنه إحنا أخذنا نوعين أو ثلاثة، عنصرين أو ثلاثة من مثلث تعديل الصوت. وحتى كل الإفكتس الموجودة في برنامج أوديشن يمكن توزيعها على هذا الجدول.
على برنامج الاوديشن عندنا موجود الافكت، هاي كل الافكتس اللي موجودة، تبدأ من الانفيرت والريفيرس والجنريت نويز وسبيتش وتونز، وكل الافكتس اللي هنا الامبليتيود والديلي والدياجنوستكس والفلتر اند اي كيو موديوليشن نويز ريدكشن اند ريستوريشن ريفيرب سبيشال ستيريو ايميجري وتايم اند بيتش. هاي الافكتس اللي تحت هاي افكتس بتكون اضافيه، بلجنز تضاف على برنامج ادوب اوديشن، فكل هذه تتوزع على المثلث اللي احنا تحدثنا فيه. الان في برنامج الاوديشن علشان نصنع خامه صوتيه او نصنع ماتيريال بدنا نشتغل عليه، ففي عندنا شغله او في عندنا افكت اللي هو الجنريت نويز. طيب عشان نفهم الجنريت نويز، هذا الجنريت راح نستخدمه انه نصنع المؤثر الصوتي الخاص فينا من الصفر، احنا اللي نعمله بدون الاستعانة بمؤثرات صوتية خارجية. في برامج مثلا التصميم بنعتمد على الألوان ونعتمد على الضوء. مثلا في الفوتوشوب لما احنا بدنا نحدد نفترض نطاق لوني معين، فاحنا بنفصل الألوان عن بعض، وفي عندنا اللون الأبيض اللي بيجمع بين هذه الألوان بشكل كامل. في الصوت أيضا في ألوان راح نشتغل عليها، الألوان هذه تعبر عن ترددات، فراح نصنع أصوات من النويز ومن التون، لكن بناء على أو اعتمادا على الألوان. في قائمة إفكت راح نلاقي إنه في عنا جينيريت نويز وسبيتش وتون، اللي راح نشتغل عليهم في إنتاج المؤثرات الصوتية اللي هي النويز والتونز. أما السبيتش فالأفضل إنه يعني نستعملها لو إحنا بدنا نعمل مؤثرات على شكل حوار أو كلام vocals، فممكن إحنا نستخدم ال AI لاحقا فيها. الآن بالنسبة للنويز والتون زي ما حكينا، مثلا ممكن نعمل إحنا generate noise. النويز راح نلاحظ إنه في بداخله ألوان، خلينا نسميه مثلا noise 1 وهاي اوكي. بلاحظ انه في عندي هنا الكلر، الالوان براون بينك وايت اند جراي. بدنا نروح نفهم ايش هاي الالوان وناخذ امثله عليهم، بعدين يجي نعمل افكتس من خلال شاشه الجنريت نويز. الكلر specifies a color for the noise. اول لون من الالوان هو اللون البني براون. هنا بيحكي لي انه النويز هنا او الموجة الصوتية الناتجة لها تردد طيفي مقداره 1/f تربيع. ايش يعني هذا الكلام؟ يعني انه هو بيعطيني موجة صوتية، والموجة اللي بعدها بتتبع نمط الحركة او الحركة البراونية بنسميها. الحركة البراونية انه العينة الصوت اللي هنا تشبه العينة اللي قبلها، عينة الصوت تشبه العينة السابقة إلها مع إضافة كمية عشوائية من النويز. فبنلاحظ إنه هذه مثلا تشبه السابقة إلها لكن مع إضافة نويز عشوائي قبل أو بعد، واللي بعدها تشبه ما قبلها لكن مع إضافة نويز مقداره 1/f تربيع. طبعا هذا البراون نويز ممكن يعطيني اللو فريكوانسيز، بيعطيني ترددات صوتية منخفضة، ممكن ناخذ منها مثلا أصوات الشلالات، أصوات الرعد، الأشياء اللي تردداتها منخفضة وممكن تكون أصواتها مرتفعة. وهذا مثال بسيط على اللون البني. اللون الثاني اللي بنتحدث فيه هو البينك نويز أو الضوضاء اللي بلون وردي، ترددها الطيفي 1/f، بشكل أساسي موجودة في الطبيعة، بحيث إنه إحنا نستطيع من خلالها إنه نولد بعض الأصوات الطبيعية أو الظواهر الطبيعية زي الأمطار والشلالات. طبعا الضوضاء هاي أو النويز هذا يقع بين لونين، اللي هو اللون البني اللي تحدثنا عنه واللون الأبيض اللي راح نتحدث عنه بعد، اللون البينك في الصوت. النمط إذا إحنا بنلاحظ هنلاحظ إنه شكل الموجة قد يبدو نفسه، كل موجة تبدو نفس الموجة السابقة إلها عند التكبير والتصغير، لكن ممكن يكون بسعة موجة أقل، عرض الموجة من فوق
أو من هنا بيكون سعة الموجة أقل كل صوت عن السابق له، أو في تغيير على الأقل في سعة هذه الموجة. واللون الثالث عندنا في النويز هو اللون الأبيض، الوايت نويز. الوايت نويز له تردد يساوي 1، وهذا الكلام بيعني انه راح يعطيني نسب متساوية من الترددات. ليش؟ لأن الأذن البشرية كتير حساسة للترددات العالية، فالترددات البيضاء هذه أو اللون الأبيض من النويز دائما بيبدو صاخب جدا، تردده عالي وصاخب جدا، وهذا بيعطيني نويز من خلال قيم عشوائية لكل سامبل. بالتالي احنا بنشوف انه او بنلاقي انه البراون ترددات منخفضة، بعدين اللون البينك ترددات متوسطة، والوايت ترددات اعلى. نرجع الان لبرنامج الاوديشن، وكمان مرة بس نذكر اللي احنا عملناه effect generate noise. النويز فيه عندي الألوان الأربعة احنا اللي حكينا عنهم، براون بينك والوايت. الآن بالنسبة للون الوايت حكينا انه هو تردداته عالية أكثر حدة، أما البينك عنده بيس أكثر، البينك عنده في البيس أكثر، والبراون عنده بيس أكثر منهم كلهم. لاحظوا هاي البيس أو الترددات المنخفضة أكثر شيء موجودة في البينك. هنا ممكن احنا نحدد الديوريشن، مدة هذا المقطع اللي بدنا نعمله جنريت او بدنا ننشئه. خلينا مثلا نختار الوايت ونسمع، عبارة عن تشويش او نويز فقط. هنا ممكن نعمل منها اكتر من مثلا من افكت. ناخذ الوايت خلي مدته 10 ثواني، ومن هنا نختار انه يكون مونو اوكي. نسمع 10 ثواني من النويز. خلينا نشوف الفيدنج. نطلعنا على تحليل الصوت من هنا، أي عبارة عن إشارات عشوائية جدا. طيب خلينا نعمل حاجة بسيطة في هذا الملف، مثلا نعمل له فيد وفيد ونسمع الصوت. حتى بنعمل فيد أكتر، وفيد أكتر. طيب ممتاز. الآن نعمل إفكت أو تعديل بسيط على هذا الإفكت. ممكن أنا أخده كنترول سي مثلا، كنترول في، كنترول في، كنترول في. هنا وأنا بأشتغل لاحظوا على موضوع الفيد ان انا فقط بتحكم بالداينامكس، يعني من ضمن التراينجل تبعنا انا بشتغل داينامكس. انا هنا ما عدلت كتير، لكن قربت مثلا من صوت موج البحر. لو اخذناه على الملتي تراك وبدينا نعمل تداخل في الموجات الصوتية، فاحنا بنوصل لصوت موج البحر، صوت هواء مثلا، تكييف موجود في غرفة، بإفكت بسيط جدا، بتعديل بسيط من الدايناميك على الفيد ان والفيد اوت. نعمل تراجع. ممكن نروح للسبكترال فيو هنا، وبأدوات الرسم نبدأ نعدل على الفريكونسي، نحدد في الفريكونسي ونحذف منه. مثلا هاي ديليت، برسم أنا باللاسو تول، ديليت، ديليت. لاحظوا احنا اللي رسمناه في الفريكونسي، لكن لو رجعنا لموجة الصوت هل اتأثرت بالشكل العام كتردد يعني كشكل موجة؟ لا.
طيب نيجي نسمع، اختلف. هنا أعطاني وكأنه أصوات مثلا أقرب لساينس فيكشن يعني، أو خيال علمي أو أمور تكنولوجية على فرض. طيب كمان ممكن احنا نيجي نحدد جزء من هذه الموجة ونسمع. أو جزء من هنا، لأنه زي ما بنعرف احنا هذا السبكترال موجود فيه شغلتين، موجود فيه عنا التايم وموجود عنا الفريكونسي. هاي التايم وهاي الفريكونسي. طيب هذا الرسم على الموجة باستخدام السبكترال فيو. وممكن الآن أروح على إفكت مثلا ونفس الشغلة جنريت نويز، وآخذ نويز براون بنفس المدة وأعمل أوكي. هنا راح ضاف لي إياه إضافة، لأنا ما بدي إياه يضيف لي إياه كتايم، بدي يضيف لي إياه على نفس الموجة. فممكن أنا حددت هنا بأداة اللي هو الريكتانجل أو الماركيو سيلكشن تول، وأضيف إفكت جنريت نويز براون. بلاحظ انه هنا ضاف لي هذا النويز. حتى ممكن احنا ناخذ الهيلينج براش تول، تمام، نبدأ ننظف في هاي الأصوات بحيث ندمجها بشكل جيد. نرجع بس نضيف البراون في هذه المساحة. Effect Generate Noise Brown. اوكي تمام. نسمع الصوت. برضه الصوت اختلف معي، يعني صوت لما نعمل مثلا موج بحر مع صوت عناصر أخرى في الخلفية، مخلوقات غريبة مثلا في فيلم معين. طيب الآن احنا كتجربة يعني فقط بنجرب، راح نشتغل يعني أمثلة كاملة. خلينا نعمل أوديو فايل تاني ونشتغل فيه على تونز. هاي اوكي. نروح على Effect Generate Tone. هنا ممكن احنا نحدد مثلا البيس فريكونسي. نسمع. طبعا احنا حكينا سابقا انه الانسان اذنه بتسمع من 20 ل 20 الف هرتز. هذا النطاق اللي هنا احنا بنقدر نشتغل فيه. اللحظة اللي عند 20 الف هرتز النطاق المسموع للانسان. ممكن احنا نضيف عليه بعض الموديوليشنز ونسمع الصوت. اختلف معنا الصوت. ممكن نضيف عليه بعض الافكتس الثانية او الاليمنتس الثانية مثلا، ونشوف كيف حيختلف برضو معنا الصوت. شغل. لاحظوا هذا برضو ممكن احنا بشكل اساسي ننشئ منه كتير مؤثرات، راح نشوفها ان شاء الله تعالى في المحاضرات اللي جاي. نرجع نسمع للصوت الاصلي اللي بهذا التردد. هذا التردد 440 هرتز. يعني بدي انشئ انا تردد او صوت بتردد معين، فما إلي الا جنريت تون واعطيه التردد المناسب اللي انا بدي اياه هنا. نرجع هنا زي ما حكينا للصوت الأصلي، وممكن إحنا من هنا ناخذ بريسيتس ونسمعها. ممكن نغير في التردد. ثمانمية وثمانين. تمام. ممكن نرجع للديفولت، وهنا نغير الساين الشيب أو شكل الموجة. بدل ما هو ساين شيب مثلا نعمله سكوير بصير ميتاليك أكتر. ممكن نعمله مثلا تراينجل.
حتى مثلا لو عملنا اي نوع منهم سكوير او تراينجل للشيب نبدأ نعدل. بهذا الشكل. تمام. بالنهاية اوكي راح ينتج لي هذه الموجة الصوتية اللي انا اعطيته اياها. لاحظوا هي كيف صارت موجة منتظمة عشان احنا اخترنا السكوير. طيب هذا احنا تون ممكن نستعمله لصنع اصوات تقرب للاصوات الموسيقية لكن فيها نوع من الغرابة مثلا، وراح نكون في إلنا تطبيقات عليها إن شاء الله تعالى. في المحاضرة القادمة إن شاء الله تعالى راح يكون في إلنا تطبيقات أكثر على هذا الموضوع. يعطيكم العافية.